يعاني بعض الأفراد من السعال المستمر لفترات زمنية طويلة تصل إلى 8 أسابيع أو أكثر، والذي يمكن أن لا يهدأ أو يختفي بالرغم من تناول الفرد للأدوية الخاصة بعلاج السعال. وفي هذا الفيديو سنناقش جميع أسباب السعال المستمر، بما في ذلك الأسباب الخطيرة والتي تتطلب مراجعة الطبيب فوراً. أسباب السعال المستمر الشائعة لها علاقة بالمسببات التالية: التدخين، التنقيط الأنفي الخلفي، الربو، الارتداد المعدي المريئي، التهاب القصبات المزمن، عدوى الجهاز التنفسي، الحساسية، تناول مثبطات الإنزيم المحول للأنجيوتنسين. لا يعد السعال مرضاً بحد ذاته، وإنما هو في الواقع آلية من آليات الدفاع عن الجسم لتخليص الممرات الهوائية من مسببات الأمراض والحساسية والبلغم. وعادة لا يعد السعال أمراً يدعو للقلق عندما يستمر لفترة قصيرة لا تتجاوز أسبوعين أو 3 أسابيع. أما في حال استمر السعال لفترات زمنية وأصبح مزمناً، هنا لا بد من مراجعة الطبيب وإجراء الفحوصات اللازمة لتحديد سبب السعال المستمر عند الفرد. وفيما يلي نذكر أسباب الكحة المستمر بالتفصيل. يمكن أن تشمل أسباب السعال المزمن والمستمر لأكثر من 8 أسابيع عند البالغين أو 4 أسابيع عند الأطفال ما يلي: التدخين. يعد التدخين من أسباب السعال المستمر الشائعة عند الكبار البالغين، والذي عادة ما يرافقه وجود البلغم، إذ تتسبب المواد الكيميائية المتواجدة في السجائر ومشتقات التبغ بحدوث تهيج في منطقة الحلق، مما سيؤدي إلى استمرار السعال عند الفرد المدخن. أيضاً تتسبب المواد الكيميائية والجزيئات الموجودة في دخان التبغ بتضرر الرئتين، ونتيجة لذلك ستقوم الرئتين بإفراز المخاط في محاولة للتخلص من هذه المواد. ومن الممكن أن يكون سعال المدخن المزمن أيضاً من العلامات الأولية التي تدل على وجود مشكلة صحية أكبر بكثير لديه، بما في ذلك إصابته بمرض الانسداد الرئوي المزمن، أو التهاب القصبات الهوائية، أو انتفاخ الرئة، أو الالتهاب الرئوي، أو سرطان الرئة. التنقيط الأنفي الخلفي. يمكن أن تحدث الكحة المستمرة نتيجة التنقيط الأنفي الخلفي، وهي حالة تتمثل بتسرب المخاط الكثيف من الأنف باتجاه منطقة الحلق، مما يؤدي إلى تهيج منطقة الحلق، وهذا بدوره يؤدي إلى تحفيز الكحة لدى الفرد. وغالباً ما يحدث التنقيط الأنفي الخلفي نتيجة للعديد من أمراض الجهاز التنفسي العلوي، بما فيها الإصابة بالعدوى. الربو. يعد الربو سبباً من أسباب السعال المستمر عند الأطفال والكبار البالغين، وهو عبارة عن مرض مزمن يتسبب بانتفاخ القصبات الهوائية والتهابها، بالإضافة إلى تضيق هذه القصبات الهوائية، كما أنه سيعمل على زيادة إفراز المخاط السميك من الخلايا المتواجدة داخل الممرات الهوائية. وغالباً ما تتفاقم نوبات الربو نتيجة التعرض للعوامل المسببة للحساسية، أو الإصابة بالعدوى، أو التدخين، أو حدوث تقلبات في الجو، أو ممارسة التمارين الرياضية. الارتداد المعدي المريئي. يحدث ارتداد الأحماض المعدية المريئي نتيجة لوجود مشكلة في العضلة المتواجدة في أسفل المريء، مما يؤدي إلى رجوع محتويات المعدة بما في ذلك الأحماض والطعام إلى الوراء باتجاه المريء. يتسبب الارتداد المريئي بتهيج في منطقة الحلق، وهذا ما سيعمل على تحفيز حدوث الكحة لدى الفرد. كما يمكن أن تتضمن الأعراض الأخرى للارتداد المريئي حرقة المعدة، وصعوبة البلع، والغثيان، وألم في منطقة الصدر. التهاب القصبات المزمن. يتسبب التهاب القصبات المزمن بحدوث التهاب وتهيج طويل الأمد في منطقة القصبات الهوائية، وهذا ما يمكن أن يسبب السعال لدى الفرد. وعادة ما يعد التهاب القصبات المزمن من أسباب السعال المستمر الذي يمكن أن يرافقه خروج بلغم شفاف، أو بلغم أخضر اللون، أو بلغم أصفر اللون. يحدث التهاب القصبات نتيجة لوجود عدوى في القصبات الهوائية، كما يمكن أن يزداد خطر الإصابة به نتيجة لاستخدام التبغ أو التعرض لملوثات الهواء لفترات طويلة. نوبات سعال الشتاء متعددة الأنماط والأسباب. يعاني أغلب الناس في فصل الشتاء من نزلات البرد ونوبات السعال بمختلف أنواعها، فثمة سعال متواصل وآخر متقطع. وكذلك يوجد عدوى الجهاز التنفسي.
يمكن أن تتضمن أسباب الكحة المستمرة أيضاً الإصابة بمختلف أنواع عدوى الجهاز التنفسي، وأشهرها العدوى الفيروسية أو البكتيرية. وفي حالات أقل شيوعاً يمكن أن تحدث عدوى الجهاز التنفسي بسبب الفطريات والطفيليات. وفيما يلي نذكر عدة أمثلة على السعال المستمر الناجم عن أمراض الجهاز التنفسي المعدية. السعال بعد العدوى الفيروسية، بما في ذلك نزلات البرد والإنفلونزا، حيث يحدث السعال المستمر في هذه الحالة نتيجة تسبب العدوى بأضرار التهابية في الشعب الهوائية. الخناق، وهي عدوى تصيب المسالك الهوائية العلوية، بما في ذلك الحنجرة والقصبة الهوائية. ويعتبر مرض الخناق من أسباب السعال المزمن والمستمر الذي يمكن أن يحدث عند الأطفال. فيروس كورونا، حيث يعد السعال المستمر سمة من سمات عدوى كوفيد-19 الحادة، وغالباً ما يكون مصحوباً بالحمى وضيق التنفس وفقدان حاسة التذوق أو الشم. الالتهاب الرئوي، فمن الممكن أن يتسبب الالتهاب الرئوي الفيروسي والبكتيري بسعال مزمن بسبب التهاب الحويصلات الهوائية المتواجدة في إحدى الرئتين أو كلتيهما. السعال الديكي، والذي يتسبب بمعاناة المريض من السعال المتواصل المصحوب بصوت يشبه صياح الديك. الحساسية، تعد الحساسية إحدى أسباب السعال الجاف المستمر لدى الفرد، والتي يمكن أن تتفاقم أعراضها لدى الفرد خلال مواسم معينة من السنة، كما هو الحال لدى المصابين بالتهاب الأنف التحسسي، أو نتيجة لتواجد الفرد ضمن بيئة معينة وتعرضه لعدد من مسببات الحساسية مثل الغبار والعث والعفن. تناول مثبطات الإنزيم المحول للأنجيوتنسين. يمكن أن يكون سبب السعال المستمر لدى الفرد تناوله لأحد أدوية علاج ارتفاع ضغط الدم أو فشل عضلة القلب التابعة لمجموعة مثبطات الإنزيم المحول للأنجيوتنسين، ومن هذه الأدوية دواء الإينالابريل والليسينوبريل. يمكن أن يحدث السعال المزمن لدى ما يقارب 20% من مستخدمي هذه الأدوية، وغالباً ما يتميز هذا السعال بكونه جافاً. أسباب السعال المستمر الأخرى يمكن أن تشمل أسباب السعال المستمر أيضاً ما يلي: مرض الانسداد الرئوي المزمن، وهي حالة تمنع تدفق الهواء داخل الجهاز التنفسي، ويمكن أن تسبب صعوبة في التنفس إلى جانب الصفير وزيادة إنتاج المخاط. انتفاخ الرئة، وهو أحد أشكال مرض الانسداد الرئوي المزمن المتقدمة، والذي يعد سبباً للسعال المستمر المصحوب بالبلغم. سرطان الرئة، والذي يعد من الأسباب الخطيرة للسعال المستمر، والذي يمكن أن يزداد سوءاً مع مرور الوقت. وبالإضافة إلى السعال المستمر، يمكن أن يسبب سرطان الرئة ألم في الصدر والصفير وضيق في التنفس وفقدان الوزن غير المقصود. توسع القصبات، وهي حالة تحدث عندما تتضرر المسالك الهوائية وتتوسع بشكل كبير. التليف الكيسي، والذي يتسبب بزيادة المخاط وتراكمه في الرئتين والممرات الهوائية، مما قد يسبب السعال المزمن والمستمر. أمراض القلب، خاصة قصور القلب، والذي يعد أحد الأسباب المحتملة للسعال المستمر الذي يحدث أثناء الاستلقاء. مرض الساركويد، وهو اضطراب التهابي يسبب نمواً صغيراً في الرئتين والغدد الليمفاوية والعينين والجلد. الوذمة الرئوية، والتي تحدث عندما تتراكم السوائل في الأكياس الهوائية للرئتين، مما يسبب السعال وصعوبة التنفس. متى يتطلب السعال المستمر زيارة الطبيب؟ نظراً لتعدد أسباب السعال المستمر وارتباطه أحياناً بوجود مشكلة خطيرة لدى الفرد، فمن المهم مراجعة الطبيب في حال استمر السعال لأكثر من 8 أسابيع، أو في حال رافق السعال المستمر أحد الأعراض التالية: خروج بلغم دموي عند السعال، ضيق في التنفس، فقدان الوزن، خروج كميات كبيرة من المخاط، الحمى، الضعف والتعب وفقدان الشهية. ألم في الصدر، التعرق الليلي. نهاية، يختلف سبب السعال المستمر من حالة لأخرى، فمن الممكن أن يكون ناجماً عن العدوى أو الحساسية، كما يمكن أن يكون ناجماً عن حالات أكثر خطورة مثل الإصابة بسرطان الرئة أو التليف الكيسي. بشكل عام، ينصح بمراجعة الطبيب في حال استمر السعال لفترة أكثر من 8 أسابيع أو رافقه عدد من الأعراض التي تدل على وجود مشكلة خطيرة لدى الفرد، مثل خروج بلغم مع دم أو المعاناة من ضيق التنفس. شكراً على اهتمامكم بصحتكم. اشتركوا في القناة لمزيد من النصائح والحلول العلمية.